هلا والله شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ وياكم مصطفى. اليوم عندنا فيديو جديد ب Clash Royale. اليوم عندنا هجمات نستعرضها لكم. اللي حاب يدخل بقبيلتي، اسمها قبيلة العظام، هلا بي والله شوكت ما يجي. تشكيلة جديدة، تشكيلة ال Hog، ال Prince، جامع الإكسير، عملاق، والهيكل والساحرة وال Musketeer. نبدأ الهجمة ونقول يا الله. بدأت الهجمة شباب. راح تشوفوني شباب، ما راح تشوفوها. هذا بالعملاق وساحرة حتى يلتهم بيهم. شوفون شباب، صدينا الهجمة مالته بال Prince. شو النت ضعيف عندي شباب. نبغى جامع اكسير شباب. مثل ما تشوفون شباب، بآخر لحظة، يعني أنا وياه متعادلين. هو ذب عليه برميل وأنا ذب عليه برميل. مثل ما تشوفون تشكيلة حلوة وقوية. هاي التشكيلة مالتي، اللي ما شافها أول مرة، تشكيلة قوية. أتوقع ما أقدر أطور هسه العملاق، بس أنا مسوي بس دفاع، ما مسوي هجوم، فمن نحتاجه بعدين أطوره إن شاء الله. نبدأ الهجمة الثانية ونقول يا الله. طبعا نفس التشكيلة الأولى. نذب Hog وذول اثنينهم شباب، ذبة واحدة نشوف شو راح يسوي. بلا Musketeer، مسكتيري. عند بلا عملاق، حتى العملاق يحمي ال Musketeer. نضحك عليه شباب، دمرناه، بعد ما اقدر يتحرك. مثل ما تشوفون راح ناخذ منه 3 بكل سهولة. تشكيلة ايضا قوية اللي يريد يجربها. يعني تشكيلة مو طبيعية مثل ما تشوفون شباب. لا بعدين نطوره، هسه نبدأ هجم اللخ. شباب يعذروني ما دا احجي لان شوي بلاعمي والله ما دا اقدر احجي، مريض. واللي يحب واللي يريد استمر بسلسلة كلاش رويال خلي يكتب لي بالتعليقات السبر، واللي ما يريد خلي اشوف اكثر تعليقات. اذا يريدون استمر استمر، ما استمر اوقفها، علشان اذا سويت سلسلة وبالك عنك اوقفها احسن. فاكتبوا لي بالتعليقات اذا تحبوها استمر بيها استمر، واذا ما تريدون بعد بكيفكم انتم همين. ذب العملاق. مباشرة ورا هوج. واخذنا البرج شباب مثل ما تشوفون. نذب له برنس حتى يقضي على العملاق بسرعة. وراح نذب المفجر والساحرة الماسكتيري والهوج. والبرنس العملاق. شباب اللاصق بعد ما يقدر يحاول يسوي اي شي، مثل ما تشوفون 3 نجمات بكل سهولة، او بالاصح 3 تيجان، ومثل ما تشوفون فزت بكل جدارة. لهنا شباب نكون وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى يعجبكم ومع اللقاء. او لحظة خلينا نشوفكم ايش قد صارت. مثل ما تشوفون قدامكم والله اليوم 1722 ألف، هسه 1800. اوكي هاي جد واصلها. هنا نقول وصلنا لنهاية الفيديو شباب، أتمنى يعجبكم ولا تنسونا باللايك والاشتراك.